طب كلميني كده يا مايك. ماشي بس هديها شويه بس عشان انا خايفه. اه ليه مثلا مايك؟ هي بقالها دلوقتي كتير اكتر من 10 سنين. 10 سنين؟ اه خدتيها صغيره احنا مربوها وهي لسه قطه مغمضه. ليه مش لسه خايفه؟ خايفه ليه؟ تحب الاستاذ طارق؟ بتحبيه قوي؟ انت اكلتي ايه النهارده؟ ماما. ماما؟ وشبعتي؟ انا اسمي ايه؟ ماما. ماما؟ اسمي ماما. اسمي ايه يا ميشو؟ ماما. اسمي ايه؟ ما تخافيش. خايفه ليه؟ ما تخافيش. عارف الاستاذ طارق؟ ما تخافيش. عارفاه؟ قولي اه. قولي اه. ما تخافيش الاستاذ طارق. خايفه ليه؟ يلا كلميها تاني كده. غزك انا اسمي ايه يا ميشو؟ قولي ما تخافيش. اسمي ايه؟